شو؟ اخذت لها بلوزة. ايه. ميرا رح اخذ لها هيك، بس بدي اخذ كندوره لسنه مشان التصوير، الصور مع رفقاته. هلا اللي باخذ كندوره. بس قالت لي، بس قالت لي جيبي له انه بلوزة بيتحركوا عشان يعرف صغير. ايه، ما انه اخذ عليها. بس هي كثير حبيتها لميرا. كثير حلوة والله كثير. ايه، لونها اسود وهيك. السنة الماضية يمكن لبست ابيض، ما؟ ابيض، ولا كمان في على الامارات. ابيض. ايه، لك ما اختلفنا، بس انه لبست لون ابيض. ايه، لبست لون ابيض. يلا. هدول بدنا ناخذ له كندوره كمان استاذ سند. وشوفي لها اذا لقيتي شيء لمريم، شوفي لها. جايين اخر شيء. ها؟ جايين اخر شيء. شو اخر شيء؟ يعني ما ممكن ما طلع فيها. لا في، لا هدول لا، هدول لا، عشان التغيير ده. ممكن كان في عجقة، فما كنا اخذين راحتنا بالتصوير كثير. نحاول نتجنب يعني مشان ما حدا يطلع بالغلط. في ناس ما، ها؟ لا لا، اللي اخذناها احلى، اللي اخذناها احلى، احلى بكثير. ايه، في هون، في هون. إيه. هذا نفسه بس ابيض. نفس اللي اخذتيه بس ابيض. عرفتي؟ على الابيض؟ لا، الاسود. حلو عليك. حلو حلو. الاسود كثير حلو. كثير حلو. ايه. تطلع مميزة هلا. والله هذا حلو يا نانسي. خدي لها الثاني، خدي لها الثاني، خدي لها الثاني. حفلة بالبيت، حفلة مدرسة غير البيت. خدي لها هذا بالبيت. هلا بكره تختاري. ايه، خدي لها هذا، خدي لها الاثنين. يلا حلوين الاثنين والله حلوين. الاسود اخر. شوفوا كمان عم قلها لنانسي خدي هلا، بكره بيجي يوم الاثنين وما راح نلاقي. كثير كبار. هلا لامك بظن بيزبطوا كبار، هن هيك بيجوا. لا مو هاد، في غير شيء، مو هاد. ايه، في مقاسات ورا، شبكن ما عم تطلعوا ورا، طلعوا مليان مليان مقاسات. مسكت اول واحد الكبير وقال ما في مقاسات. طلع ما في. ايه هذا لامك. ايه مرت عمي هذا مقاسك. ها؟ جيبوا لهون، بس قربوا لهون مشان انا اصور بهذا بهون. هذا كبير، هذا كثير كبير، كثير كبير، فيه متر بالعرض. هذا بده ينحط بس لا عريض، لا X large عريض. ما بدكم تروحوا على اماكن ثانية، عرفتي؟ بتروحوا على اماكن ثانية. هذا لعمي حلو والله. ها؟ شو؟ هيك شيء لماما حلو. حلو، بس اذا شفتي مقاسه حلو هذا. والله هذا يمكن مقاسه. حماتي اللي انت حياتي. بالعكس هذا اجمل. اثنيناتهم والله حلوين. نحن هلا بناخذ تيشيرتات كمان. ناخذ تيشيرتات كمان الي ولعمي الغني. صوت الاغنياء. بعد لقيتي لها large؟ حبيبي ها large. شو اخذتي؟ لا لقيت لك large منه. حلوين هدول والله. هذا كمان هيك؟ والله حلو هذا. هذا 2 X، 2 X large، اثنين كبير هذا. لا خليكي على هذا اذا بدك. هذا large حتى مبطن. يعني ايه صح، سميك شفاف. مزبوط، معك حق. في هذا بطانته طلعه كبير يعني سميكة. ايه ايه. وبعدين هذا حد ما تشوفي هذا لسه بدي نحط هون large مزبوط. ايه. هذاك X large 2 X. خلص خدي لها هذا. ماما تعال شوف علي. ايوه حماتي اللي هي حياتي. مثل بسكي على ماما. يا عيني عليك يا عيني يا حماتي. هو ده هو ده. شوفي لنا الغني. الغني انت والغني. هلا هون مقاس ننوش ماله موجود، كله كبير كله كبير. فوتي على المحير حياته اذا بدك، ممكن. فوتي على المحير. ما في والله، ما لقينا مقاس لننوش، بس طبعا في اماكن ثانية معنا وقت، بس انه اذا طلع قدامنا شيء بناخذ. بكره ما بنلاقي. بكره ما بنلاقي. عرفتوا؟ ايه ايه.